خويا انا اقدم كلمة لاهل الكوت، تمام يا عمري؟ الكوت انتم فلكة فلكة وفرعين، فلكة وفرعين، ما عندكم غيرها. بناتكم انا حسون ابن الكوت شلت للعمارة، السبب كثرة حاضر. حلو، ثلاث بنات اضربن العمارة، ديالة، محمد، الله، عبرن هيك عن الناصرية، سماوة، الطمن، سوريا، المقدس، ناشر ربه، حتى المقدس هناك ناشر وناشر ربي. ما ترهم هيك عيب. خلى المقدرة يقولون يابا هاي ولدنا، تريد تفتخر بينا بالجروبات، تقول احنا ولد الكوت والكل يا كوت يا الله الناس ربنا عمي. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ هاي سكين، حلو؟ هاي مو سكين، لا مخفولة ما تنفتح، صح؟ نزل قفلات تنفتح السكين. انت هيجي سيطر على كسش، لا تنطينا بس لابن ولايتك، راح تبقين مخفولة هيجي. اما يجي على بس خويا حساشي مو سكين، قلت لك انا فهمت قبل. اما يجي علوش تنفتح السكين هيجي، شنو هاي؟ مفتوحة السكين، حلو؟ مفتوحة السكين. بابا يجي علاوي عبرناها، كنا بنية ومن حقها، بنية ومن حقها يعني ترتبط تنطي نفسها الحبيبة، هاي وحدة. ثاني شيء عبرت العلم دار، علم دار يعني جاهل بالقرآن العظيم، جاهل ما ترى مش خويه، يعني عيار ما بي، اذا لبكت عيار كيف يا وكيل ما اخذت الا خليه يقول اللي قدامي، ما خليه يشوف داره. ما يصير هيجي زحمة عيب. شنو شبعنا علم دار؟ شنو اسماء؟ شنو نور؟ انا على ابو شين، لا ابو الكوت، لا ابو الله، لا ابو النيش مالت شين، يكرم الحسين اطلع عياري، طلع عيار واني شربتشه. انا لا اكفى ابوك اذا ماني شي اتنح ربه بالفرع واني شي كرم الحسين اللي شرح طيزه باي سكين. ان بناته دايعات عمي، كرم الحسين اللي ديك يصير ما ابوك كذلك.